السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة وصفات ياسين. اليوم ان شاء الله بغيت نقسم معكم واحد الوصفة اللي من الوصفات المفضلة عندي، اللي نقدر ناكلها يوميا وما نشبعش منها، اللي هو القديد. القديد اللي غادي نطفوه في واحد الأكلة اللي سهلة، اللي هي الشهية بالقديد. نتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم. خليكم معنا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير، عندي هنا كمية من القديد اللي غسلتها من قبل باش نغسلها من النيحة ديالها، كمية من الشعرية نقدروا نستعملوا أي نوع بغينا، مطيشة وحدة محكوكة، وبصلة محكوكة، مزيج بين زيت الزيتون وزيت المائدة، شوية ديال الكزبر، ومعلقة كبيرة ديال مركز طماطم. بالنسبة للتوابل عندي معلقة ديال الخرقوم، نصف ملعقة من الإبزار، نصف معلقة سكنجبير، نصف معلقة تحميرة، وموزية ديال اللحم، والبصلة مجففة، والثوم بودرة. هادو هما التوابل اللي غادي نحتاج. فأول حاجة غادي ندير المزيج ديال زيت الزيتون اللي عندي مع زيت المائدة مع البصيلة ديالي ومطيشة، وغادي نزيد ليهم داك شوية ديال الكزبر ونخليهم يتشحروا. غادي نضيف ليهم القديد وباقي التوابل اللي سبق ليا وذكرتهم، وغادي نضيف هنايا البصيلة، تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال البصلة يابسة. نقدروا نعوضوها ببصلة بودر، نقدروا نستغناو عليها تماما، نقدروا نكتفيو التوابل اللي موجودة عندنا في البيت. هنا عندي نصف ملعقة صغيرة من الثوم بودرة، نصف ملعقة من الإبزار ولا الفلفل الأسود، معلقة صغيرة ديال الكركم أولا الخرقوم، نصف ملعقة من الفلفل الأحمر، معلقة ديال الموزية ديال اللحم، ونص معلقة ديال سكينجبير. غادي نخلطو جميع التوابل ونضيفو ليهم القديد وديك المعلقة ديال مركز الطماطم، بالإضافة إلى كاس ديال الماء. غادي نضيفوه ونخليو جميع العناصر ديالنا يطيبوا، ونرجعو باش نكملو تتمة الوصفة. فهنا انا شديت الشعريه ديالي ووصلتها مزيان تيتحيد من هذاك النشويات ديالها، وغادي نضيفها القديد ديالي. فهنا القديد دخل فيه طياب، غادي نضيف الشعريه ديالي ونخليها حتى طيب، ونرجعو باش نشوفو الشكل النهائي ديال الشعريه بالقديد ديالنا كيف جات. وهذا هو الشكل النهائي ديال الشعريه ديالنا. تقدروا تخليو فيها لاصوص كيف ما تقدروا تقدموها بهذا الشكل هذا. انا تعجبني شويه تكون ناشفه مع القديد ديالنا بطبيعه الحال، اللي تيعطيها مذاق ولا اروع. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا. تنبغيتكم الناس اللي انضموا للقناه، تنقول لكم قناتكم مرحبا بكم في اي وقت. الى الملتقى ان شاء الله في فيديو جديد على قناه وصفات ياسين.